جيد. السيد محمد العلوي القيادي في حزب تقدم لو عضو؟ لا، مو قيادي، ما تقدر. كنت قيادي، هسه لا، هسه اميل على الفكرة ما اقول لك مستقل، ماكو واحد بينا مستقل، حتى انت استاذ مثنى مو مستقل صراحة احكي لك، لان كنا ان توجهات سياسية وايديولوجيه. اي بس بالبرنامج ما نطرحها. انا بالنسبة لي كمقدم ما انت رجال حيادي، احكي لك صراحة، وتحاول تجمل الامور باعتبارك مقدم برامج، يعني من اللبس للشكل وهاي، وهذا حقك مشروع زين، لان العالم تشوفك بهذا المنظار. بس احنا كنا ما مستقلين. انا ما اقول لك سياسي مستقل، انا حاليا سياسي سني، عضو في حزب تقدم، هم ما اقدر اقول لك صديق الحلبوسي. ايه تقدر تقول ايه. سيد محمد العلوي صديق الحلبوسي. مو صديق الحلبوسي، لا تقدر تقول محمد العلوي سياسي سني، سياسي سني يحب الحلبوسي، يؤمن بفكر الحلبوسي، يؤمن بفكر الحلبوسي. نعم. شكرا جزيلا لك.